اهلا بحضراتكم. انا معتز مصطفى، سي او كو فاوندر لشركه ريدز تكنولوجيز. ريدز هي اول شركه مصريه وعربيه متخصصه في مجال تصنيع وتطوير معدات معامل الاختبارات والابحاث. بعد التخرج كان عندي شغف كبير بالبحث العلمي وازاي بيقدر يحل مشاكل بتهم كل من الصناعه والمجتمع، وفعلا بدات دراستي للماجستير والدكتوراه علشان اتعلم اكتر وكمان اقدر اساهم في الهدف دوت انا كمان. بس لما بدات شغلي لقيت ان المجال ده في مصر وتقريبا كل دول افريقيا والشرق الاوسط بيستخدم معدات مستورده تيجي من اوروبا وامريكا والصين ودول تانية كتير، على الرغم ان التكنولوجيا اللي احنا محتاجينها عشان نصنع الادوات ديت موجوده عندنا. وهنا سالت نفس السؤال، هو احنا ليه مش بنصنع الادوات دي عندنا في مصر؟ ومن هنا جت البدايه اللي احنا بدانا بيها فكره انشاء شركه ريدز. في البدايه قررت ابدا بنفسي وان اصنع الادوات اللي انا احتاجها في دراستي الماجستير، والحمد لله قدرت اصنع حوالي 70% من الادوات اللي انا محتاجها واستخدمها في عمل التجارب بتاعتي والابحاث اللي انا عايز انشرها. ولما زمايلي اللي شغالين معايا لقوا ان انا عرفت اطلع من الادوات اللي انا صنعتها تجارب ناجحه، طلبوا مني اساعدهم في التجارب بتاعتهم، وبدل التجربه بقوا 2 و3 و4، وكلنا بقى عندنا امان ويقين ان احنا نقدر نصمم الادوات ديت ونصنعها في مصر بجوده تنافس المستورد. حاليا احنا بنقدر ننتج ونصمم اكتر من 20 منتج. المنتجات دي بنخدم بيها قطاعات زي معامل الفيزياء والكيمياء والبيولوجي، وصناعات زي صناعه الاغذيه والادويه والاسمنت وغيرها كتير. بس احنا عندنا ايمان ان احنا لسه في اول الطريق وان احنا نقدر ننتج اكتر واكتر، فاحنا بنطمح خلال الفتره الجايه ان احنا نكبر قاعده منتجاتنا، وده هيمكننا ان احنا نقدر نخدم القطاع اللي احنا بنستهدفه بشكل اكبر سواء على الصعيد الاكاديمي او الصناعي، وكمان يساعدنا ان احنا نتوسع في عمليات بيع منتجاتنا خارج السوق المصريه. ومش بس كده، احنا كمان بنستهدف ان احنا نساعد عملائنا من خلال تقديم خدمات الصيانه للادوات والبنيه التحتيه المتوفره عندهم، وكمان نطور لهم من البنيه التحتيه ديت علشان نحسن من كفاءتهم الانتاجيه. انا بحب اسميها الرحله. رحلتنا كانت طويله ومتعبه، بس اللي خلاني اقدر اتمسك بيها طول الوقت ده المتعه. المتعه في وجود فريق واقف جنبك وفي ظهرك بيساندك طول الرحله، فريق مؤمن بفكرتك ومصدق فيها ويبذل كل ما عنده من وقت وقوه ومجهود علشان يوصلك لهدفك اللي هو مؤمن بيه. ومن هنا حابب اشكر كل زملائي مؤسسي ريدز على صبرهم معايا وايمانهم بالفكره وصبرهم طول الفتره اللي فاتت. بس احنا لو كنا وقفنا لحد هنا الفكره ما كانش هتكبر والبيزنس ما كانش هيتطور. وهنا لعبت معانا فيبس بي اي دور مهم، ساعدونا ان احنا نطور البيزنس موديل بتاعنا بحيث انه يتناسب مع السوق المصري، ومن خلاله نقدر نخطط ازاي نتوسع في السوق ونكبر حجم مبيعاتنا وعملائنا. وكمان فيبس بي اي قدروا يوصلونا لمبادره رواد النيل، واللي بفضل خبراتها الفنيه وخبراتهم في تطوير الاعمال قدرنا نصمم ونصنع اول جلاف بوكس في مصر والشرق الاوسط. تقنيه زي دي انا شخصيا بعتز بيها، ان قدرنا نصنعها ونبيعها في السوق المصري، بتمثل نقطه مهمه في طريقنا. بسببها هنقدر نخدم قطاعات مختلفه زي مصانع الادويه، معامل ابحاث الجينات والفيروسات، وصناعه البطاريات والكيماويات المتقدمه وغيرها كتير من التطبيقات الاستراتيجيه. رحله تاسيس اي ستارت اب بتكون رحله طويله ومتعبه، وبتحتاج خبرات كتير في البدايه علشان تقدر تساعدها تطور من اعمالها وتنزل السوق بسرعه. وجود مؤسسه زي فيبس بي اي ومبادره زي رواد النيل يساعدنا كتير ان احنا نطور من شغلنا ونحسنه ونسرعه، سواء كان على البيزنس ليفل او على التكنيكال ليفل. وده فعلا انعكس علينا خلال الفتره اللي فاتت. احنا خلال الفتره اللي فاتت قدرنا نطور من حجم اعمالنا ونضاعفه اكتر من 3 اضعاف. ومن هنا احب اشكر كل من فيبس ورواد النيل على مساعدتهم، واتمنى يكون في دايما تعاون ما بيننا خلال الفتره الجايه.